احنا دولة تعتمد التقاضي على 3 درجات. الدرجة الابتدائية فالاستئناف والتعقيب. وطبعا صنف القضاء العسكري من خلال هذه الهياكل وضعت طبعا لدينا ولوج إلى العدالة. التفاصيل الأخرى لا أملك، ولكن على الأقل يمكن أن أقول أننا لنا الحق في تونس أن نلجأ إلى العدالة. الجهاز المسؤول عن تحقيق العدالة في المطلق حسب ما نعرف أنه هو القضاء. طبعا فما الهيئات الأخرى، فما هيئات تحكيمية، فما هيئات عندها صبغات قد تكون ليست قضائية، يمكن أن نلجأ من خلال العدالة كما الانستانس نتاع هيئة الحقيقة والكرامة en cas de révolution etc. Ça dépend شكون باش يهتم بالحق باللجوء إلى العدالة. صاحب قضية ليس كل الناس أصحاب قضاء، مش بالضرورة قضية فكرية كبرى أو لا، لكن تنبيه مثقف بشكل عام، لكن قضية حتى جنائية أو مدنية أو قضية عدالة انتقالية فهمت؟ يعني السؤال صحيح أنه سؤال مجتمعي كامل، وسؤال يجب أن يكون يعني متقبله كل الناس في تونس، إنما سلم الأهمية بالنسبة للتوانسة اليوم هو التشغيل، هو المسائل الاقتصادية والاجتماعية. Ça dépend مفهوم العدالة هنا. هل نتحدث مثلا عن عدالة اجتماعية؟ عندها يصبح من الضروري التفكير صلب مؤسسات تخلينا ننجو للعدالة الاجتماعية. على الأقل تحاول في ليكونومي سوليدير مثلا في محطات عديدة. أنا خدمت على مثلا نساء في عين دراهم يخدموا على الإجبار، حقه مكسب أو على الأقل قام تمويل من البنوك من المؤسسات في ليكونومي سوليدير اقتصاد التضامن. لكن مثلا نعطيك طرح آخر حتى كان كبرنا نحكي. أنا ما نحبش نكمل نخدم صحافي في حياتي. نحب الدولة تعطيني أرض فلاحية خلينا نخدم على روحي البيو، وعندي البروجي نتاعي نحكي على روحي، البروجي حاضر نتاعي أمريكا. دونك ما نعتقدش كان الدولة باش تساعدني في هذا، في آخر المطاف باش ترجع علي باش تقول لي سيف الدين أنت راك خريج صحافة وتخدم صحافي، دونك كان في دومينك تحمل مسؤوليتك. بمعنى آخر أنه فكرة الدولة في دعم المشاريع هذه فكرة إسعافية، يعني وكأنه مش دو باز، ما هيش مبنية على قواعد كبرى واستثمارات كبيرة وقياس جدوى المشروع، وهل أنه قطع النظر على السبيسياليتي تاع السيد اللي اقترح. مثلا أنا أنت كجورناليست توا كي نمشي للدولة نقول أعطيني باش نحل بواد دو كوميونيكاسيون كبيرة، راه كان باش نحلها صغيرة السوق ما تحملنيش، يولي تفشل في وسط المارشي، المارشي كبير قدام المنافسة. صحيح منافسة كبيرة، أعطيني أكثر فلوس، أعطيني أكثر إسباس، أعطيني أكثر ماتريال، أعطيني إمكانيات، نحي لي تاكس، نحي لي لامبو، نحي لي حاجات معينة، عاوني في تخليص الزملاء اللي باش يخدموا معايا في مرحلة معينة ومخلق فرصة إلى آخره. لن أجد الإجابة، بمعنى أنه ما هوش مرتكز على قواعد كبرى، وهي فقط الاستراتيجية هذه استراتيجية سياسوية للإسعاف. التعقيدات الإدارية والتعقيدات المالية، لأنه البيع في الشاب في آخر المطاف في ليتا زيرو بروت اي سوفاج كيما لومو سابينس. دونك أنت باش يجي يقدم على بنكة ساعة، أنا إلى حد الآن كشاب في المطلق
ما نعرفش وين نمشي كي نجي باش نبعث مشروع. وهل انا محكوم عليا اني نعمل مظاهرات ونعمل احتجاجات واعتصامات باش المحكمة يسمعني؟ سا ديبون اي نوع من العداله. النقابات انا نقابي، انا مقرر لجنه الاخلاقيات في نقابه صحفي. انا ما نتعاملش مع ملفات يعني نقابيه اجتماعيه مباشره، انما اتعاطى مع اخلالات مهنيه. لكن عندي فكره على نشاط النقابي على الاقل اللي انا ضمن مسار، وهو تحقيق مكاسب اجتماعيه للصحفيين ومنظوري نقابه. dernièrement حققت انجاز بين ظفرين نحطوا جو سوي با سور بالمعلومه، نتعاطى معه بحذر، وهو توقيع الدوله على ارض سكنيه في سيدي ثابت باش يعطيوها للجورناليست. هذا انجاز، هذا نقابي. لكن بشكل عام بالنسبه للنقابات كل في تونس خاصه اتحاد الشغل يساهم في تحقيق توازن ما بين اولا 3 نقاط كبرى على الاقل نجم نلخصهم. ما اكتملتش الصوره هذه لحد الان، لكن النقابات نعتقد انها قاعده تقوم بدور جيد في dans un champ de militantisme pour la justice sociale. ايضا تساعد المنظمات المدنيه. نعطي امثله منظمات جمعيات مثلا تحدث على اتحاد البطاله مثلا. اتحاد البطاله اللي هو انا نسميه ضمير المعطلين عن العمل في تونس. نقاوم في منظومه القوانين التونسيه في مجال الشغل ولا في الدستور ولا في بعض القوانين الاساسيه الاخرى. دي ديكلاراسيون كلير حق كل انسان في الشغل، حق كل انسان في المساواه في انه ياخذ فرصته، حق الانسان في الاسعاف ايضا اذا ما فشل في الفرصه هذه نجم يلقى فرص اخرى. فويي نقاو هذا، لكن على سور لو بلان براتيك لا نزال نعاني من نقص في الشفافيه، لا نزال نعاني من المحاباه، لا نزال نعاني من كلمه اكبر من محل من الموضوع هذا لانها خطيره جدا كلمه الفساد. لا نزال نعاني من انحرافات على مستوى تطبيق ما نسميهاش قوانين اكثر من نسميها شعارات، نسميها مدونات كبرى داخل بعض الكتب القانونيه للكود. وي انا مع هذه الفكره التي تقول ان هناك تمييزا بين على الأقل محورين في تونس. المحور التجاري والصناعي والسياحي شرقا وشمالا، ومحور الفقر والابتزاز والاستغلال في الوسط والغرب والجنوب. فالاختلال في التوازن هذا موجود. عن نفسي في بحوثي أو في أعمالي الصحفية المبدئية ملامستي للناس نوجد أنه ما فماش أبسط وهنا سال دو سبور محترمة في القصرين. قصرين فيل، قصرين ولاية سيدي بوزيد فيش فندق أكثر من ذلك في الجنوب التونسي. يعني عندنا مجال استثماري عظيم جدا، واحنا ديما عندنا الصور نتاع الكومبلكس نتاع التوريزم. فما عندناش ماناش مستثمرين بكدا باخطاء جمه داخل التصور. والله فما بعض السياسيين يعجبوني مرات في كلماتهم وعلى الرغم تحفظ الشديد من البوليتيك في تونس. فما واحد منهم ظهر لي صافي سعيد يقول انه السياسي اللي يحكم في تونس اليوم ما عندوش خيال. اللي عنده ميول جنسي آخر يعني مش إتيرو يعاني ياسر في تونس.
مش ميول جنسي، حتى الجنس في حد ذاته ولا حتى المرأة والرجل. المرأة لا تستطيع أن تلج إلى العدالة كفكرة مطلقة كما الراجل في دولة متخلفة كما تونس. سورتو في قضايا معينة. طبعا قضايا سورتو الأحوال الشخصية، قضايا الميراث، قضايا النفقة، قضايا الأحوال الأسرية كما قلت لك والشخصية. أيضا في التشغيل في حقها الاقتصادي، تحرش التمييز، التمييز في الأجر، التمييز في وراء فينومين انترناسيونال مش خاص بتونس فقط. أولا وقبل كل شيء معضلة كما قلت لك ديمقراطية المجتمع، بمعنى أنه نحطوا اون فالور كلمة مواطن، لو سيتويان، أكثر من سيتويان. دافع الضرائب، دافع الضرائب عنده واجبات اسمها ندفع الضرائب، لكن حقوقه غير مهضوم، يعني ماهيش موجودة. حقوقه مهضومة فعلا فيما يتعلق بالولوج إلى العدالة، سواء كانت العدالة بالمعنى القانوني أو المؤسساتي القضائي، أو العدالة بمعناها الأشمل والمجتمعي والاقتصادي. فأول مشكلة لهنا هي أن مؤسسات الدولة ما نجمتش تستوعب، لأن استوعبت معناتها الشيفر ده لو سيتويان كوم شيفر، لكن ما استوعبتش لو فيزاج. Vous voyez, vous comprenez ce que je veux dire. Le visage social de quelqu'un ما استوعبتوش، لأنه الأزمة مجتمعية ما استوعبتش إلى حد هذه اللحظة فكرة أن المواطنين متساويين في الحقوق والواجبات. دونك الولوج إلى العدالة على الإطلاق هو حق لكل إنسان. الثقافي والحضاري. إيكوتي، نحن نعيش في حضارة أولا سردية منهكة ل 1400 سنة، حضارة لم تعد تعدنا بشيء. نفسر كلامي؟ نحن قال فتحي المسكيني مرة، سيان فيلوزوف تونسي، يتحدث عن الملة. زلنا ملة، أنه يعطي فيك في تحديدات حضارية على الأقل لأزمتنا. الملة اللي نعيشوا فيها توني ومش مجتمع تونسي هي ملة لا تزال دينية ولا تزال أخلاقية ولا تزال لا تزال في صراع عرقي، أزمات إيمانية. وكأنه المؤمن اليوم عامل عليك مزيع خاطر مؤمن ويبتزك، يبتزك بالآخر ويقول لك أنت اليوم تحت سلطته ورحمتي لأني أنا أمثل الديانة هذيك وأنت لا تمثلها، ويترجمها سياسيا موجودة في الدستور نتاعنا كعلامات تخلف كبرى، أنه أعطوا للدولة دين، وأنه أعطوا للإدارة بالتالي دين، وأنه أعطوا بعض الفصول التي والديباجة نتاع الدستور اللي من خلالها تنجم تحكم على هذاك عنده ميولات جنسية على الأقل غريبة عنك، وبالتالي لا يحق له الولوج إلى العدالة. المرأة لأن أخذت بعض الشعارات وما نسميهاش قوانين وبعض الحقوق لأنه لا مفعل وغير كافي. ونحن إذن في أفق الملة اللي نعيش فيها لسنا سوى كائنات موجودة ضمن الملة التي تسيطر على منطقة الرعب السياسي والديني والثقافي والحضاري، وتصادر هذه الحقوق من الجموع لصالح زعيم الملة. أولا في التاريخ السياسي التونسي ما فماش أحزاب، فما الجماعة، حتى وإن كان هذا الحزب يرفع شعار مدنية. نحن جماعويون حد اللعنة. كيفاش؟
الحزب اللي تبناه يدقدق في ساعة. نسمي لك حزب وحيد معنى حزب بين ظفرين زاد، يعني هو جماعة في حد ذاته. النهضة ما إلى حد الآن ما تفرقش زوز ثلاثة أربعة. هالأحزاب بين ظفرين هذه عبرها ما كان شعارها قابل للتطبيق. هذه التجربة أثبتته. الشعارات دائما ترفع في الحملات الانتخابية وخارج الحملات الانتخابية بين المدة النيابية والأخرى، وما أن تصل هذه الأحزاب بعد كذبات كبرى إعلامية أو دعائية تنسى ما قدمت المشاورات الحزب هو أكبر من السلطة، مش السلطة تكون أكبر من الحزب. اليوم رغم اللي أدوات السلطة في تونس أدوات ضعيفة، ماناش ألمانيا نحن، دونك العدالة والولوج إليها لم ولن يكون في تونس طبعا إلى حد الآن من خلال المنظمات الحزبية أو المنظومة الحزبية السياسية في تونس. Non, pas du tout. Non. حسب ما نتذكر في القانون الإداري قريته في أنواع من الشركات. شو معناها شركة في تونس؟ تعرف شو معناها شركة في تونس الآن؟ عندك ثلاث خيارات كبرى. كي نراو السجل التجاري تاع الشركات نراو أنه فما شركة ضخمة جدا استثمارية. تلقاها هذيك نتاع غسيل أموال. وعندك الشركات المتوسطة ولا الكبيرة استثمارية خارجية. مع فوالا مع بتيت موين institution entreprise donc مدة معينة تتكف سيرتو الصغار المارشي ما يحملهاش، هي ما تحملش المارشي، منافسة كبيرة عليها، الخارجية طبعا مش الداخلية. لا ما فماش عدالة في مستوى كل شيء في إجراءات التكوين وفي إجراءات طبعا. أنت الإجراءات أنت الكابيتال هو اللي يحدد لك إجراءات. يعني أنت قديش عندك فلوس والباركور نتاع لي بروسيدور يحكم عليك قداش أنت الكابيتال نتاعك. فوي صعب مش عادل. لا توجد عدالة في توزيع لي ريفونو الجبائية هذه. أنا مع دولة الجبال خاطر السويد دولة جبال. النرويج والاسكندناف بشكل عام دول فيها جباية مشرفة، وكي تلقى نهار بوتيليا بتاع كوكا كولا في الميترو ما تدفعش الجبال. راهو الإطار العام بتاع صحتك وصحة ولادك بكل مستوياتها، من أعقد عملية بالميكرو درا شنو إلكترونيك في المخ إلى حالة ولادة عادية عند امرأة نوفره لك بالكيتانس. تعرفها كيتانس اللي فيها فرنك ندفعه. دونك أعتقد أن إجابتي عن هذا السؤال هو أنه أصلا سؤال الجباية في تونس سؤال غير عاقل. اللي عنده محامي أقوى واللي عنده محامين أكثر واللي عنده فلوس أكثر من للي سيركوي غير البريئين هو اللي يربح القضية. لا ما سمعتش على الأقل أنا. إذا حطينا المواطن في سؤال من نوع ذلك يمشي مباشرة مخي للانتخابات.
نقولش المرأة باتوغ هربت من الأرض، هي صحيح الدولة ما هيش موفرت له هالحلمة دي والفلسفة دي. بعث الشاب راهو إنسان نرجسي ياسر، مؤمن بروحه، ونرجسية بالمعنى الإيجابي. أنا مانيش نحكي على عنده ثقة كبيرة، عنده ثقة في نفسه، بلا مشروع، فكرة معينة صحيح، داخل على منافسة، وداخل على تكتيك، وداخل على استراتيجية، وداخل على قيادة فريق، وليدر، يناقش ويسمع الآراء ويفاوض إلى آخره. مش بتاع مؤسسة إعانة عدلية. يعني الدولة إذا وفرت له إعانة عدلية يعني أنها تقر بشكل غير مباشر أنه ضعيف. ضعيف. وإقرارها بأنه جان أنتربرونور نتاعها أنه ضعيف، فمساعدته أصلا والوقوف جنبه أصلا هو ضرب من ضروب الوهم. الجان أنتربرونور إذا مشى في القطاع الخاص باش يبني حاجة نتاعو يلزمو ينجح. فما وسائل إعلام تناقش هذه القضايا. بالنسبة لي على الأقل فما وعي مجتمعي في وسائل الإعلام، مازال متخلف، مازال ما عندوش آليات قوية في أنه يوصل للانفستيغاسيون كومبليت معناها للكا. لكن فما حاجة إيجابية في الإعلام في المستوى هذا، على الأقل شخصيا أقدرها وأدعو إلى تطويرها، لأنه في آخر المطاف من وظائف وسائل الإعلام الكبرى هما التفاصيل هذه.